وهنا بادية لعبة العراق والاورجواي على اساس بكاس العالم، ومثل ما جاي تشوفون قدامكم العراق مغسول 3-0. هزيت ايدي وقلت لكم احنا مو مال طوبة، الكبار والصغار مفشلين. وهذا اللاعب العراقي هجم وقلنا يا الله بالكت يسجل له هدف، شو هذا انصمت بالقاع ويطالب بفاول. صارت هجمة خطيرة وقلنا ما بيها مجال، اجى الرابع بس باخر لحظة نقذوها الدفاع. حاطين ايدينا على خدنا ومنتظرين ايش وقت يسجلون حتى لو هدف واحد. وهذا المدرب احسه جاي يقول كله من وراك انت السبب، وصدق ما يعرف يرقص يقول القاع وجه. ومبينين هذول ما وراهم هدف، خلنا ناكل اندوم وهي تصفى. وهذا المدرب مبين ما راضي وروحه طالعه، وشو ذول باخر دقائق مسجلين 3 اهداف وضاغطين. وهنا ما احس لك الا سجلوا الهدف الرابع. يا اخي قلنا لكم العراق مو مال طوبة، والنوب يردون يصعدون الكاس العالم. الله وكيلكم هذول اللي البيتون يصعدون هواي عليهم. انتهت اللعبة 4-0 وهذا مبين ما راضي. مريض هسه حاليا، جسمي كله مشنج، راسي سكر صعد عندي، ضغط صعد عندي، مر الناس، فانا تعبت والله تعبت، راح اموت.